السلام عليكم الدراري، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ اليوم جبت لكم واحد الطريقه اللي سهله وزوينه بزاف. هاد الطريقه الخوت ديال البيلانتي وديال الوقت اللي تباك البيت. بالنسبه للبيلانتي الدراري، الفرقه هنا كاتب بريمير بيلانتي، يعني البيلانتي الاول يكون يا اما البريمير ايكيب يعني الفرقه اللي مدخله، او دوزيام ايكيب الفرقه اللي خارجه. هنايا الدراري جبت لكم الوقت اللي تباك البيت، يعني واش من الدقيقة واحد الدقيقة 10، من 11 ل20، من 21 ل30، من 31 ل40، من 41 ل50، من 51 ل60، من 61 ل70، اولا من 71 ل80، اولا من 81 ل90 زائد الوقت بدل الضائع. يعني من 90 الفوق ديزا. ندوز معكم دابا نعطيكم الكودات. بالنسبه للاخوان، البيلانتي ديال البروميير ايكيب، يعني البيلانتي الاول خاصو تجيب الايكيب الاولى. الكود ديال البيلانتي الخط ديال البروميير ايكيب هو 307. من الاخر غادي نوريكم كيفاش تعمروا في الورقه. بالنسبه للكود ديال البيلانتي ديال الدوزيام ايكيب هو 308. اسمحوا لي، 308. هادشي سالينا معاه، نتمنى تكونوا فهمتونا الاخوان. بالنسبه للعماره الخوت هي هادي، تدير مثلا الكود ديال 666، تدي بلاصه سكور اكزاكت هنايا دير 3 0 7، تدير 5 زائد 2، حيت مكايناش 7، 5 زائد 2. هادي الخوت لعبتو الفرقة اللي مدخلة تكون عندها هي الاولى بيلانتي. هادي تيكونوا في الماتش اللي مزيرين شويه بحال الكلاسيكو والماتشات ديال المنتخبات. ندوزو الكود ديال كيفاش تعمروا الكود ديال البيلانتي ديال الايكيب اللي خارجه. نبقاو نفس المثال 666. 666 اخوتي عندنا 308. تنجيو بلا سكور اكزاكت تنديرو 3 0، تنديرو 5 وتنديرو 3. هنا 5 زائد 3 هي 8. هكا تعمر الخوت. بالنسبة للخوت الطريقة راه واضحة ومفهومة، نتمنى تكونوا فهمتوني وعارفين الطريقة كيفاش. ندوز معكم الخوت دابا الوقت ديال البيت، يعني سواء الاس او الدوس، يعني الوقت ديال بروميير ايكيب. عندنا الخوت ما بين دقيقة و10 دقائق الكود ديالها هو 100. ما بين 11 و20 دقيقة الكود ديالها هو 101. ما بين 21 و30 الكود ديالها هو 102. وما بين 31 و40 هو 103. وما بين 41 و50 هو 104. وما بين 51 و60 هو 105. وما بين 61 و70 هو 106. وما بين 71 و80 هو 107. وما بين 81 و90 زائد الوقت بدل الضائع هو 108. كيف ما تشوفها، زائد الوقت بدل الضائع، لو طون بيردو، الوقت بدل الضائع. هذا كيف ما قلت لكم، هذا الوقت بدل الضائع. هنا خوتي وقت
تسجيل أول هدف. يعني واش في هاد الدقائق اللي عطيتكم بنفس الكودات، هما الاخوان الكودات دقائق كلشي. هادي الخوت راكم ما كنتش عارفين البرمي لا، الفريق اللي غيسجل ضربة جزاء الاول، يعني راه واضحة قدامكم. هادي الخوت الفريق اللي مدخل هو اللي يكون عنده بروميير بيلانتي، والكود ديالو هو هذا 307. وهذا الفريق اللي خارج يعني ايكيب دوس هي اللي تكون عندها بروميير بيلانتي تتعمر هذا 308. دابا الخوت غنجي نوريكم كيفاش تعمروا في الورقه ديال كود سبور. كيفاش تعمر الوقت ديال الهدف. يعني تنبقاو في نفس المثال الخوت، نديرو 300 كود، تنجيو لهنا الخوت تنديرو 100. هنا الخوت عمرتي هاد 100 عمرتي على هادي الوقت ديال البيت يكون في هاد الوقت. نبقاو نفس الكود 100 0 1 عمرتي على هذا اكسيتيرا. تتبقاو غاديين تتعمروا تتبقاو غادي تعمروا نفس الكود. ما دير لا كود الاول ان فوا دير الكود صافي. البيت الا دخل ما بين 1 و10 راه مزيان، ولكن الا دخل ما بين 1 و11 مسات لك الورقه، حيت دخلتي في الكود ديال 101. هادشي الخوت اللي كاين. تنتمنىك تكونوا فهمتوني. باقي غنجيب لكم كودات اخرين ديال الورقه صفراء ورقه حمراء، داكشي راه اللي ما فهمتوش شي حاجه خليوها لي في كومونتير. ما تنساوش ابوني سبسكرايب وتفعل الجرس ديالك باش يبقى يوصلك ديما الجديد. انا الخوت ديما تنلوح فيديوهات في اليوتيوب ديال الماتشات غراتوي، راه تنخليهم في لاشين ديالي. تابوناو معايا باش يبقى يوصلكم ديما الجديد. تحياتي لكم كاملين. هذه النيميرو ديال الخوت اللي بغى شي حاجه، واتساب ديالي. مرحبا الخوت، والله يعاونكم، تبارك الله عليكم.